والله بزعنا من البلاعيب، هاي بلاعيب مال جهال. اي والله بني سقر، هاي مال جهال. يابا ذبن، خلينا نطلع برا، قوم. انا شلون هاي بوري، شلون اريد ابيعه؟ انا جدي عاف لي اياه، هذا صار له 50 سنة. لازم اشوف اثنين زواج وابيعه لهم، بلكي الله يجون يشترونه من عندي. هذا بوري اصلي هذا. كراب كراب، هاي شنو هذا؟ شو لازم القوري واقف بالشمس؟ عمو عمو، شو لازم القوري واقف بالشمس؟ اي عمو، انا واقف بالشمس لان هذا القوري اريد ابيعه مال جدي الله يرحمه. مال جدك الله يرحمه؟ هذا مبين خوش قوري، بيش تريده؟ اي مبين دول ازواجه، خلي ابيع لهم القوري احسن لي. عمو هذا القوري اريده ب10,000. عمو راح نروح نجيب فلوس ونجي ناخذه من عندك. يلا روحوا جيبوا فلوس. ايوه اخيرا راح ابيع هذا القوري واخلص من عنده. كرار احنا تورطنا، هسه منين راح نجيب فلوس؟ امشي امشي، انا عندي خوش فكرة. مريم مريم، ابوي منطش 10,000، الدنيا هنشتري لك شغله حلوة. صدق؟ هاش هذا الفلوس. كرار جبنا الفلوس، خل نروح نشتري القوري. يلا بينا. عمو هاي العشرة اعطيني القوري. اي والله هاكم تستاهلونه بالعافية. ايه حصلت 10,000 بهذا القوري اللي مزنجر، ضحكت عليهم، خل اغير مكاني. يلا كرار امشي نروح نشوف هذا القوري مريم اشتريناه ب10,000. يلا مشينا. مريم مريم، هذا القوري اشتريناه ب10,000. انا اشتريته وانتوسي. شبيك شبيك، غور الا بين يديك. يما هاي شو طلع، خلينا ننزل. يلا خلينا ننزل. لا تخافين لا تخافين، قولي ايش تردين. امو انا كل شي ما اريد، بس انا اريد فلوس مالاتي. هاي فلوسك واخوانك اشتروا بها القوري، وبعد لا تعطينها لاخوانك لان ما يعرفون يتصرفون. شكرا عمو شكرا.